وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا. وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه ردءا ووزيرا. وبعض أولدته من غير أب وآتيته البينات وأيدته بروح القدس. وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وحجة على عبادك.